بالعربية ده ولا ايه بس؟ نوت نايس جامد شمال. بص واتش انا اوت. كده عارف عارف اه ده لازم هنا يا هلال. اه ده لازم هنا. هذا هادم هادم هادم. فجروه فجروا العربية فجروه. اتنوك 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 اطلع. لا لسه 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 جنبنا. يلا يا هلال دن دن دن. وان شوت ورا السور. اطلع برا. بنيده بنيده. جبتوا فنش. يلا مشوا مشوا. واحد نوم من اللعيبه.